سلام سلام، j'espère تكونوا كامل غاية. مرحبا بكم في قناتي وفي vlog جديد. اليوم بديت الصباح تاعي بنوصل بنتي l'école. بغيت نعطيكم اول حاجة ملاحظة، الناس اللي ما يطلع عليها الاشعار تاع الفيديو كي نحطه، ماذا بيك لو كان تنحي l'abonné وتعاودي t'abonner من جديد وتفعلي هذاك الجرس، وكي تفعلي الجرس غادي يخرج لك واحد ثلاث خيارات، تما ديري الكل ولا toutes باش يخرجوا لك كامل الاشعارات تاع الفيديو. كل ما نحط فيديو تلقاي تخرج لك الاشعار. هنايا روحت انا وبنتي، هنايا مشيت لهذا، اول حاجة هنايا تيمت هنايا عند هذا الفرن، شريت ليها بيتزا صغيرة وباش نطول عليها الطريق شوية، وتبدا تمشوا هكا وهي تبدا تاكل هكا في هذه البيتزا. وحنا مع بنتي انا كي تكون في الدار ما تاكلش، بصح كي تخرج هكا مع الصباح وكاع تاكل. سما لاحظت عليها هذا الشيء، بغيت وليت نعطيها هذا هكا تاكل، au moins تاكل وتزيد تاكل هكا مع البنات في la crèche وكاع، زعما مليحة. ايوا هنايا قبلنا الطريق ويلا يلا يلا يلا. غادي تاني نتيمو تاني واحد الفرن نشرو عليه الحليب، parce que دايرين ال programme تاع البنتي، شغل ال programme اللي دايرينه تاع الماكلة للي هاد الاولاد هكا، شغل منظمينه كيما الحد يكون عندهم اومليت وقهوتي هكا normal ب fromage، زيتون يكون بلا علفه، طوماطيس، الخيار، وكل خطره هكا، خطره توست، خطره كريب بالشيكولا هكا، بصح دائما يكون معاهم يا حليب يا jus. انا بنتي ما تشربش ال jus، وليت نشري لها غير الحليب. هذه هي هنايا تيمنا شرينا هذه وفتنا، شريت ليها normal، شريت ليها غير هذه وفتنا. كنت déjà خدمت ليها lunch box في الدار. هنا هذا يبيع علامة، زعما يبيع كاع الاخر. وصلنا هنايا للاخر، يعجبوني هنايا يقلعون ينحو هنايا صبابيطهم، هنايا تنحي بنتي تحط هكا ولا كاع الولاد هكا كيف كيف، نحو الجاكي الاخر ال manteau تاعها وكاع. وهنايا عاود ترجع، المهم خليتها هي تدخل تقرا، وهنا عاود ترجع تخفخف parce que يلدز خفتها تنوض ورايا. هي تنوض يكون حداها باها، زعما ما تخافش وكاع ما تبكي ما والو، بصح des fois تشحل هاك بالعاني ديرها له سكارة وصاي. انا بغيت نوريكم واحد المنظر شباب منا، يبان واحد الجامع ها راه تاع السلطان احمد. الجامع هذا موجود في الفاتح، اكبر جامع في اسطنبول في تركيا كاع. وهنايا رجعت، ها هي هذه. هنايا كي رجعت البنات لقيت بنتي عاد راقده. اما اللي قلت اول حاجة ن profiter هي نروح للبالكون نحي القش الاول، وغادي ننشر القش تاني الثاني. ما شيرات راني امهات شيرات، راكم كاع كيفي، راها اليوم العالمي للكسوة ولا غير انا شراني نغسل القش، راه بزاف، راه يوم عالمي للقش. ما على باليش غير انا راه عندي هاد الكارثة تاع القش ولا كاع رانا كيف كيف. ايام مهم هنايا نحيت كاع القش وعاودت درت الاخر، عاودت نشرت قش جديد. بغيت نقول لكم شريت واحد المعلومة مليحة هنايا. عزوجي شفتها هنايا، عزوجي شفتها تنشر القش، تنشره زعما تنشره نشير زعما كيما نقولوا امريكا، زعما مش عارف كيفاش تنشره، كنت تشوفوا كيما راني ننشره انا تنشره هي هكا. انا قلت علاش هي تنشره باش بالخف ينشف ليها. فيهم طبيعة انه ما يلحقش عليهم المغرب وهما مخلين الكسوة منشورة. تقعد نشوف هكا في المعلومات هكا على حوايج هكا نبغوا بغي الواحد هكا يتثقف يشوف، لقيت باللي الرسول شغل عليه افضل الصلاة والسلام، شغل هاد اللقطة تاع تخلي القش حتى لليل، واللي يفوت عليه الليل ماشي غاية، يقولك مكروه، يقولك زعما يجيب حوايج ماشي ملاح للدار وكاع. اما لي انا عزوجي كيما ديرة في الصباح تنشره هكا في الصباح، في المغرب ما يخليهش تبات وتنحيه القش، لا بغا مشتا لا بغا صيف، في زوج تنحيه المشت يليق المغرب ما يلحقش عليه ليشان. هكا شوفوا ندو حنا شغل افكار، حنا شغل واحد الحوايج مكروهين في هذا المكروهين، بصح حنايا نديروهم بلا ما نعبو. كيما حنا des fois تنشري القش مع العشية ولا تنشري مع المغرب، تغسلي مع المغرب، تقولي باش نتهنى صباح نلقى روحي غاسله وكاع، وهي مكروهة. هاد الاخر يقول لك يجيب الفقر، يجيب زعما هكا الزقا وكاع هاد الصوالح مشاكل وكاع. هنايا بعد ما كملت القش هنايا راني نقرا في اللغة، راني نقرا زعما اللغة، راني نقراها قلب ورب، راني نقراها شغل كتبه كل شيء قوانين، وراني عاد باديه، مازال ما الحمد لله زعما راني في تطور، مانيش في هكا. ومعها راني دايرة حداها كاس ما حامي، ما بغيتش نفطر الصباح، مانيش نبغي نفطر الصباح حتى تنوض وسيلة على هكا نبدا غير نشرب غير في الماء حامي ومع شوية ليم، يصفي الوجه يصفي الدم، راكم تعرفوا هذا الاخر. من بعد هدرنا كاع فطور، déjà كان راجلي قاعد، وسيلة ناضت، مشيت هنايا جبت بنتي وجيت، بنتي تخرج على 12:30. هنايا درنا عاد الفطور كاع مع بعض، نقارعوا لها زعما باش تاكل معنا وكاع، ساعة هي كاع ما تاكلش. وعاود غسلت ماعيني هنايا كملتهم، هنايا كاع الماعين غسلتهم. ان شاء الله يكون عجبكم هذا ال vlog، مازال ما كملناش، قعدوا معنا. وثاني للتذكير فقط زعما اللي زابا الفيديو، على بالي باللي ما تكملوش الفيديو. المهم اللي ماشي لحقه الاشعارات تاع ال live، اللي ماشي لحقه الاشعار تاع الفيديو كنحطه، ماذا بيك ال abonner تنحيها وتعاود ثاني تابوني من جديد، désabonner وتعاود تابوني وتعاود تفعل هذاك الجرس ويخرج لك واحد الاشعارات. هنا وسيلة كانت تنقي في الاخر، كي بديت انا نقي في الكوزينة وكاع، هي بدات تنقي في الصالون. اللي ماهوش يلحقه الاشعار بركي désabonner ويعاود يابوني من جديد ويدير ويفعل الجرس، وكي يخرج لك من الجرس يخرج لك واحد ثلاث خيارات، اختاري الاولى اللي هي tous ولا الكل على حسب اللغة تاع الهاتف تاعك. هنايا بغيت نوجد معكم واحد الاكلة تركيه. هنايا شوفوا راه مضبب شوية، كنت دايرة live ونوجد معكم واحد الاكلة، على بها صورت بتليفون بنتي شوية، النوعية تاع التليفون، النوعية تاع الكاميرا ماشي مليحة. هنايا عندي جوج حبات دنجال، مادام اذا كانوا عندك جوج حبات دنجال اللي يتبردوا في الفريجيدير، اما اللي جبديهم معاهم حبه فلفل ولا جوج حبات كما تبغي، ومعاهم حبه بصل. هذيك البصل رحيها وديريها مع رحيها ولا قطعيها صغير، ديريها مع الكفتة. وهنايا غادي تقطعي الدنجال تاعك والفلفله، كاين اللي يزيد مع البطاطا وكاين اللي لا، انا هنا ما بغيتش نزيد البطاطا. وتزيدي ديري هذوك الكفتة اللي كنت تكوني خادمتها، ديري فيها les épices، حاجة خفيفة، les épices الفلفل الاسود والملح فقط، باش تحسي بالبنه تاع الكفتة ولا البنه تاع اللحم. déjà اللحم انا والكفته ما نديرش فيهم les épices بزاف، وهنا هادو درت ليهم les épices من قبل، فلفل عكري، الفلفل الاسود والملح، هذا مكان. هنا خدمت la sauce، درت محامي، درت طوماطيس مصبره، ودرت les épices والزيت زيتون، وهنايا حطيتها في هذا ال plat، ما غادي لا نغطيه لا والو، دخلته direct لل four وخليته يطيب، ما تزيدي عليه ما تنقصي عليه. شغل انا ال four عندي تاع شغل تاع تريسينتي، ما على باليش انا ال four تاع كيسموه راها قدامك، راني على بالي بلي كل وحده وتعرف ال four تاعها كيفاش يطيب. ها هي خرجت هنايا تحفة، جات شابه بزاف. ما تنسوش زعما تديروا هكا طوماطيس صغار ولا، انا ما كانش عندي هنايا، درت غير هادو. كانوا عندي جوج حبات تاع دنجال يديروا يتبردوا، قلت لهم ارواحوا هنايا ندير بكم وصفه تركيه. هذيك هي، هذا فاش يعجبوك التراكات دنجال زعما ما يحيروش كاع فيه، يعرفوا يتفننوا فيه. هذه هنايا كيفاش خرجت، ديري معاها سيداتي الروز وتجي بزاف بنينه وشابه. اللي بغى يدير الروز اللي بغى، المهم انايا نخبرك كيفاش زعما هكا نعطيك فكرة وانتيا دبر راسك، بصح تجي بالروز تجي شابه. الروز كي طيبيه ديري فيه شوية jambon، شوية ملح، شوية حبه كحلة، وانتيا تعشيتي بسيداتي مع حياة كاع ما تحيريش. هيا دمتم في رعاية الله وحفظه، تهلاو في رواحكم، ما تنسوليش j'aime واشتراك في القناة، وتحطوا لنا commentaire شباب وعسول كيما نتوما. ايا و bye bye.